تخيل تحبون شخص، حبيب أو حبيبة، قالتها مني بشي بنام، وقلت له سلامتك يلا نام، ودعك ومشى وبعدها وما صحى. وتخيل وقتها الصدق راح عنك للأبد وما عاد يرجع لحد. غسلوه وكفنوه وصلوا عليه. تخيل بس، ما عاد بيجيك ولا يحاكيك، ما تحس فيه بس ذكرى وجوده، تناديه ولا يسمعك، تصيح له ما راح يرد عليك، وتتضايق ما راح يكلمك، تبكي عليه ولا يدري فيك، تنام بدونه، تقضي بأوقاتك اللي كنت تقضيها معاه، اللي يحبك اليوم معك، وبكرة راح تندم على كل ثانية جرحته وضايقته.